قال لي ليش حادث؟ لا ليش حادث؟ رحت عند نحن هلا حاليا بدير بعلبة عم نجهز للاعتصام. فرج شو عم بيقول لي بس عم بقول لك بدك ماشي اخذها محمد، بدك تمشي لا لا روح شغل محمد. لا تصور، لا تصور، تعال ما فيها شحن؟ ما فيها. ليك عم يصور تسجيل. ايه عم صور عبي، قربت الصورة قلت لك. وين ابوك؟ هيك بالنص واقف. وين بالنص؟ اي والله. زين زين تعملك مراسل زين. وقف هون. مراسل محمد عبد الرحيم. شو رايك محمد عبد الرحيم؟ شو رايك؟ شو شايل تعملوا؟ شو رايك؟ جاي عم يشوف الاعتصام، عم جهز الاعتصام. ليه هيك عم طيب ليش بتربط يعني خايفات تعبان منك حقيقي بتلبك؟ برد يا اخي والله برد. احنا مصرين بالبرد وبالشتاء وبالثلج انه نطلع ونسقط النظام بشار الاسد. خلص يعني ما في داعي تدير الكاميرا علي ليك هاي هون يعني. عندك مراسل درب علبي البلبل. ديرة ديرة على محمد زعيم العصابي. ليك زعيم العصابة. زعيم العصابي احيانا بيكون سلمي احيانا بيكون سلمي، احيانا سلمي واحيانا سلمي. بدنا نشتغل حلاقة يا زلمة. نشتغل حلاقة، ليه ما حكيت امبارح يا زلمة؟ في حلاق هون عندنا بالحارة؟ حارتنا في حلاق. احلى.